تسمعون ذلك؟ الجرس يرن عند باب منزلنا. لا يمكن أن يكون إلا جون بورك. إذا كان جون بورك فلا يجب علينا فتح الباب أبدا. أنتم تعلمون كم هو شرير جون بورك. حسنا، سنفتح الباب الآن معكم. جون بورك، يا إلهي ذاك وقتها، ما هذا بحق الجحيم. سنواصل من هنا. لا جون بورك دقائق. لكن قطعنا. لحظة أعتقد أنني صح. من الأمر لأن نضع إجابة كبيرة لجون بورك. لماذا تريد أن تفعل ذلك دائما؟ تساءل. على إيش محطوط هو؟ يا صاحبي بعده هون. أين هو كيفن؟ أين هو؟ إنه ذهب لقد ذهب معهم. يا إلهي يا رجل، أين ذهب جون بورك؟ ما عندي فكرة يا جماعة، بس بالحلقة الماضية لحقنا. هلأ رجع على البيت فيليكس، وهلأ راح هيك يا زلمة، مش إنه هون. لكن كمان لن أخرج الآن، لن أذهب لجون بورك أقول لك. لكن ماذا نفعل الآن؟ أقل لاحقنا. لماذا لا نلاحقه ببساطة بالدرون؟ كيف؟ بالدرون. الدرونات تراقب جون بورك. أين الدرون؟ سنطلقها فورا. أي درون؟ فليكسي، أقصد الدرون يا رجل. عجل يا رجل، يعني الدرون بتطلع برا وإحنا بنضل هون. يا شباب الكل يحط لايك كمان مرة، لكن لازم نسرع. أنا بفتح الباب وإنت بتشغلها. نعم، في 3 2 1 وهو جون بورك لا يمكن أن يكون بعيدا جدا يا جماعة. لذلك سننطلق الآن مباشرة. ترون مركز الشرطة هنا أمامنا بالفعل. أين تظن أنه موجود؟ هل هو في مركز الشرطة؟ لا يا صاحبي، ما مسكوه لسه. جون بورك بالمركز؟ نرجع الحين صاحبي. إنه طليق منذ سنوات، لن يكون أبدا في مركز الشرطة. هنا ساحة ضخمة، قاعة مصنع، لقد سكن في حاوية آخر مرة أيضا. يا صاحبي فيليكس، قد يكون هناك يا رجل. هذا هو المصنع، أنت تتكلم عن مصنع هنا وفي شيء. يا صاحبي ما اللي يحدث هنا؟ عندنا رياح قوية جدا. الرياح أليس كذلك؟ هل هذه الرياح تهب هنا عبر الممرات؟ كان الجو دافئا جدا وفجأة أصبح باردا وعاصفا الآن. أين هو إذن؟ هذا ليس عليه أسود، ليس. أما هذا فهو جون بورك. ترون هذا وجه الخنزير وفي يده سكين، وقد وجه طعنات في الهواء، طعنات على قلعة وهمية. هو يملك سلاحا. ماذا يفعل بالقفل؟ يا صاحبي لابس فانيلا ممزقة. بلى، عنده شيء أسود. هذا هو السترة الجلدية، السترة السوداء. يا جماعة لقد رأينا جون بورك على الدرون أمام القلعة. ضعوا إعجابا، وإذا لاحظتم شيئا اكتبوا تعليقاتكم. افضل انهي اطير فيش للوراء يا رجل فيليكس. لا اكتشفنا يا اصدقاء، اذا اكتشفنا فينتهي الفيديو باكمله. لقد كان هنا بالفعل، لقد رايته. أكثر سؤال جنونا هو أين؟ ماذا يفعل جون بورك في القلعة؟ انظر، هل هذا منزل ام ماذا؟ هل يسكن هناك؟ الناس كلهم يهربون الى اليسار واليمين، في كل الاتجاهات يفرون. لو لم تكن لدي طائرة مسيرة لركضت هربا بحياتي. انظر بنفسك، الكلب هناك في الاسفل. الجميع يهربون وانا كذلك، لكن لحسن الحظ لدي درون. هذا يعني اننا نجلس في المنزل في المقر الرئيسي. عند ماذا نفعل ونستطيع رؤية كل شيء في الدرون. مثلنا أيضا. انزل الدرج يا رجل. هل هذا جنون؟ هل أتى للتو من البيت؟ هل ينزل الدرج من الباب؟ لا أعرف يا رجل. دائما أنت تعرف الأهم. يا شباب أنتم تعرفون ماذا يفعل جون بورك. جون بورك قاتل متسلسل. يجب ألا يلاحظ جون بورك الدرون. هو لا يراها. يجب ألا تسمعها. لا شيء على الإطلاق. سيراهم بالعكس ما يعرفنا. والأفضل أن تحلق دائما من الخلف إلى الحافة. سأبقى بعيدا جدا في الخلف، مثل هنا يا رفاق. 10 أمتار على الأقل. عيناه للأمام، الدرون خلفه، لا يمكنه رؤيتنا. لكن ماذا يفعل؟ لكنه يمشي بشكل طبيعي وببطء شديد. اضطررت أن أقترب يا جماعة لكي تروا ما الذي يحمله بيدي. ألا ترون؟ لديه سكين يلعقه مجددا. لقد لعق السكين. يا للهول. يا صاحبي انظر إلى قميصه يا رجل. الآن فهمت أنه ينوي شيئا. كل خلصة صبغيتي. انظر ماذا يجري هنا. أعتقد أنه أكل شخصا ما، ضحية من ضحاياه. هل يعقل؟ هو رايح مكان ما، صح؟ لا انه جد حقا. الذي في الطاولة. لا تنهد. ماذا فعلت مرة أخرى؟ انظر للخلف. لم أفعل. لقد اكتشفنا يا رجل، لقد اكتشفنا. أشعر بالقشعريرة. كيف إلى أين تطير؟ قد اضطرت للخلف يا فيليكسي. سأصطدم بشجرة. الآن سأخبركم، ليس لدي عيون في مؤخرة رأسي. الطائرة تعطلت. ماذا يحدث هنا؟ يا جماعة هل ترون؟ الطائرة مقلوبة، الطائرة هبطت. ما الذي يحدث هنا يا رجل؟ درون إنها هناك. هذا جون بورك. أوه لا الآن لديه درون. لقد أمسك بدرون، إنها في يده يا رجل. لا رائع. هل تعلم ماذا يعني هذا؟ الدرون ذهبت للأبد. أصدقائي لقد طرت للخلف عن طريق الخطأ. يا رجل ماذا يفعل بدروننا؟ لماذا لا يترك دروننا يا أصدقائي؟ أنا قد أطلق سراحهم يا رجل. يا إلهي طر بعيدا. أريد أن أرتفع. أنا مرتفع. سأبقى هكذا الآن. طر بعيدا فحسب. كيمان انتظر. جون بورك يتصل بنا الآن. يجب أن نرد عليه فورا. لقد رأيتموه على الدرون. لقد اتصل بشخص ما. لم أكن أعلم أنه سيتصل بنا الآن. ماذا تنتظر؟ أجب. أنا جون بورك، ويجب أن تفهموا جيدا مع من تتعاملون. توقفوا عن مطاردتي. أرى طائرتكم المسيرة.
أعلم أنكم تراقبون، وفي كل مرة تفعلون ذلك يزداد غضبي. لن أسمح لأي عين أن ترصدني. لا أحد يطاردني، أنا من يقرر من يجري ومن يبقى واقفا. سأذهب إلى بابا بورك. إنه عجوز، إنه من دمي، لكن لا تظنوا أبدا أن هذا سيجعلني ضعيفا. على العكس تماما، كل ما أنا عليه وكل ما تعلمته واكتسبته كان بفضله. الصبر وضبط النفس. وماذا تفعل حينما لا يستمع إليك أحد؟ لقد راقبتموني لوقت كاف جدا. يرى اعتقدتم لوقت طويل جدا أنكم في أمان تام خلف شاشاتكم. أعيدوا طائراتكم المسيرة من حيث أتت ودعوني وشأني تماما، لأنكم إذا لم تتوقفوا عن هذه المطاردة فلن أكون أنا من يلاحق بعد الآن. عندها سأقلب عليكم الطاولة رأسا على عقب، وستدركون تماما لماذا لا يذكر اسم جون بورك باستهتار أبدا. جون بورك أغلق الخط. هل سمعتم ماذا قال؟ لا أستطيع تصديق ذلك أبدا. لماذا يفعل شيئا كهذا؟ أنا أعرف شيئا واحدا فقط، طائرتنا المسيرة لا تزال في الجو، يجب أن نواصل مراقبته. أريد أن أعرف ما الذي يخطط له، والخبر الجيد هو أننا نعرف تماما أين يتواجد جون بورك. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وسنعود للطائرة المسيرة. كمان وفليكس ما بيتصل فيهم؟ أنا أقول لك واحد من أصحابه السويسريين يا أخي، في منهم كتير على الأغلب، الكثير من جون بوركس. أم هل تقومون ربما بالاتصال ببيبا بيج، بيبا ووتس؟ يا رجل هذا زوج الأم. لحظة، الكاميرا يا رجل، في شيء غلط صار من لما عملنا حادث. عن جد هي مائلة تماما الكاميرا يا رجل. شوف ما بعمل شيء، يرفع ما بعمل شيء. عارف ليه ما ازداز؟ لانك اصطدمت بالشجره. يا صح، كاميرتنا خربت يا رفاق. حطمنا طائرتنا المسيره لاجلكم، لكنها لا تزال تطير نوعا ما. لكن مثبت الدرون، انا لا افعل شيئا. الكاميرا تتجه للاعلى باستمرار. فليكسي، يجب الا تخسر جون بورك. انا ابذل قصارى جهدي يا رجل. اصدقائي اعذروني. اين هو؟ هناك عند الشجره. قف. جون بورك موجود هناك عند الشجره. انا انظر يا فيليكسين. يا رجل الكاميرا تفعل ما تشاء. ماذا يحدث؟ الكاميرا خربت، الدرون جنت. حسنا، لا يهم، جون بورك لا يزال هنا. مرة أخرى صرفت 4 يورو لأجلكم يا أصدقاء، لكن فقط لأجلكم، ليس عبثا. ضعوا إعجابا واكتبوا تيمو مرة أخرى في التعليقات، وضعوا إعجابا. ويا جماعة يا كيمان، انظروا إلى الشاشة وإلى الطائرة المسيرة. لنشتري طائرة مسيرة جديدة ب25 يورو من تيمو. ألم ترى ذلك؟ نعم، لكن جون بورك معنا الآن. من أين أتى بفأس فجأة؟ كان معه سكين للتو هناك من هذه الطاولة. الآن هو عند الشجرة. أين هو؟ يا جماعة جون بورك اختفى. إنه يختبئ هناك. أين هو؟ يا جماعة إنه يختبئ تحت الشجرة. لماذا يختبئ تحت الشجرة؟ أين؟ سأطير أقرب قليلا. إذا رأيتموه اكتبوا في التعليقات وضعوا إعجابا. أتعلم ماذا؟ لننزل الآن ونرى أين هو. لا. هذا أكثر فيديو درون جنونا الذي صورناه على الإطلاق هنا على هذه القناة. لكن لماذا بقي هناك طويلا على الشجرة؟ يا رجل انظر، إنه يفرغ غضبه بالكامل. لا، أو هل ينبش أحدهم؟ ربما يدفن أحدهم شيئا، ربما يوجد كنز مدفون هناك، كنز، وقد عرف ذلك. لذلك هو عند القلعة، مائل بعيدا عن جذع الشجرة، بعيدا عن القلعة أو من القلعة. يا رجل انظر. كي لا تفعل ذلك مجددا. قاتل متسلسل. شوف عم يصير كله صلصة سباغيتي. هذا الرجل إلى أين يركض؟ إلى أين يركض؟ انتظر الكاميرا. طيب وين؟ لحظة، أنا أعرف مكانه. أنا أيضا كنت في تلك القلعة. لا، وقد أتيت من تلك الجهة. لا تثرثر. نعم هذا صحيح. ماذا نفعل؟ هو أقوى منا بكثير، نحن 2. هذا جون بورك يا رجل. إنه يخرج هاتفه مرة أخرى. انتظر، ماذا؟ هناك مكالمة. الآن لا أحد يتصل به مرة أخرى. أولا تم الاتصال به، والآن يتم الاتصال به مرة أخرى. نعم، لكن من؟ لا نسمع شيئا. هل تسمعون شيئا؟ كل التوفيق. انظر كيف يوجه الكاميرا، كيف ينظر إلينا، كيف ينظر إليكم. إنه ينظر مباشرة في أعيننا يا رجل. إنه يعلم. هناك طائرة بدون طيار، واعتقد بأنا أعرف إنه في يعلم من نحن. يقول أعتقد إنه طلب المساعدة بأول مكالمة. الآن يتلقى مكالمة اللي يجي تأكيد، مكالمة عودة. نعم نحن قد سأقدم لك المساعدة. حنمسك بكيمين وفليكسي. ده نحن فليكسي، لكن ما أود أن أموت. الطائرة بدون طيار ليست محطمة بالكامل. أعتقد يا كمان يكون رائعا لو أبعدت الطائرة بدون طيار عنه ببطء الآن، لأني أعتقد لا ما أعرف. انظر إنه كيف هناك كالموميا كدمية. نعم، لأنه ينظر إلى الدرون. هو ينظر مباشرة إلى كاميرا الدرون. ماذا يفعل الآن؟ إنه يرينا. نعم بالضبط، هو ينظر هكذا تماما. كنت أعلم. هل رأيتم ما فعله؟ لو أعدنا، انظروا، هذه حركة سيئة. فيليكسي روح على البيت فورا، يجب أن نستعيد الطائرة. هناك بالفعل مزرعة جون بورك. ترون المنزل هناك في الحقل هو مجرد مساحة منزل. هذا هو منزل جون بورك، أو ربما منزل العائلة بأكملها. ذلك سام نطير إلى هناك لأن فقدنا طائرتنا المسيرة هناك آخر مرة، أو بالأحرى جون بورك سرقها، وهذه المرة هي طائرة مسيرة جديدة بطاريتها ممتلئة بالكامل. وأنا هذه المرة لن تهبط هناك. تمام فيليكسي، دعنا نرى، ربما نجد جون بورك أو لولا بورك أو أي شخص آخر. أيوش شيء في الأسفل. هل يعقل أنهم رحلوا جميعا؟ لولا قد رحلت جون أيضا رحل. انظروا إلى هذا يا أصدقاء،
كل شيء فارغ تماما. تعلمون، لو شفتوا شيء اكتبوا بالتعليقات. هذا يا جماعة يوجد شخص جالس هناك. هل هذا جون بورك؟ على هذه الأرجوحة هذا هو جون بورك. إنه جالس هناك. هذا هو جون. لا، جون بورك يرتدي الأسود وليس الوردي. وردي زهري؟ ماذا؟ وماذا يحمل في يده؟ ما هذا الذي هناك؟ هل هو عكاز؟ من ليس بعكاز. لا، جون بورك مش لديك عكاز يا صاحبي. أشعر بالخوف قليلا الآن لتكون العائلة كلها هنا فجأة في هذا المقر. وهو ماسك شي بإيده. يا جماعة انتم شايفين؟ هو عم يقرأ كتاب. شوفوا أنا بوريكم. إيه فعلا هو عم يقرأ شي. شفتوا؟ هو عم يقرأ شي يا زلمة. إيه بس مين هاد؟ إذا عندكم فكرة مين هاد اكتبوا بالتعليقات. مين ممكن يكون هاد؟ هذا أكيد مو لولا بورك، لازم يكون حدا تاني. لولا بورك لونها أحمر. انظروا إلى الوجه. لولا بورك لديها شعر. لولا بورك لديها شعر، وهذا يبدو طبيعيا لفتاة. يا إلهي انظروا كم يبدو كبيرا في السن. لديه تجاعيد في وجهه وكل شيء، لكنه موجود دائما. وهناك دروكستوك فيكسي، لكن يجب أن يكون شخص ما من فليكسي. أين أحد؟ من هذا؟ إنه جون بورك. جون بورك هم يعرفون بعضهم مش هيك؟ شوف هو يساعده أيضا. يا صاحبي استنى شوي، هم بيعرفوا بعض، هم بيحضنوا بعض. لازم يكون حدا من عيلة بورك، لازم يكون من العيلة يا صاحبي. شو لو كان أبوهن أب خنزير بابا خنزير؟ شوف عشان العكاز أولا الشخص كبير بالسن، وثانيا دايما بيعمل هيك. يا ابني شو عم تعمل؟ ليش معصب؟ جسا أستون جو صحيح. وانظر إلى ظهره يمشي منحنيا. هذا لابد أن يكون الأب بابا بورك. أصدقائي لقد وجدنا بابا بورك هنا بالدرون معكم. في المرة الأخيرة لم يكن موجودا والآن هو موجود يا صاحبي. أقول العائلة تسكن هناك. سأخبرك بشيء، هذا الأب بورك غاضب من جون بورك لأنه دائما سيء ويطاردنا. هل هذا ممكن؟ إنه يعاقبه. لا تكن سيئا وكن ألطف، كن أفضل. لكنه جالس هناك على الشرفة ينتظر جون بورك. انظر، والآن جون بورك يساعد والده. خليك معنا يا كيفن. وين رايحين؟ ما بعرف وين رايحين. أنا مستمر يا جماعة. ترون تم الإمساك بهما بالدرون. ما هذا الجنون؟ الأب جون بورك. مين كمان موجود هناك؟ جون بورك. أين والدته؟ لدينا الأخت. لا، الأم ما زالت مفقودة. ربما الأخت لا تزال في المنزل أيضا. ربما يزورون الأخت الآن. ممكن أيضا. ترى هذه أرض ضخمة. المزرعة كلها. أقول لك شيئا، الأم راقدة هناك. لا، الأم توفيت الأم بورك. إنهم يمشون الآن في مرج كهذا. نعم، وقبرها هناك. أقول لك في النهاية تماما يجدون ماما. إنهم يركضون طوال الوقت. يا جماعة ما هذا الجنون يا جماعة؟ جون بورك وبابا بورك يزوران قبر ماما بورك. هذا جنوني حقا يا رجل. لكن يا له من جنون أننا على الأرجح أمسكنا الأب بورك بطائرة مسيرة. ما مدى جنون هذا؟ كانوا يريدون إسقاط طائرتنا ثم يجلس هناك الأب. لا نعرف، طائرتنا القديمة أو من هذا الجت بورك. جد خنزير، ممكن يكون جد خنزير أيضا. جد خنزير يا أخي، واحد من الاثنين. لكن جون بورك صار عمره في الأربعينات أو الخمسينات. صحيح جون بورك كمان مش صغير. وين؟ شفت؟ انظر قبل الليل لقد سقط. هل سقط؟ انه ينظر هناك. واو، هذا حقا اب وابنه. اقول هذا اب وابنه. هل انت متأكد؟ 100%. مذهل يا رجل. يا جماعة ضعوا اعجابا اخر الان واكتبوا تعليقات جديدة. باختصار شديد ساعة إلى أين يذهبون؟ انظر ظهره متضرر. نعم، لم يعد الأسرع. إذا كان هو الأب بابا بورك لم يعد الأسرع. ليس لدي أي فكرة عما يفعلونه. توقف. إنه يتوقف. إنه مرهق يا أصدقاء. حسنا. لا ليس بعد. لا، إنه لا يزال يحاول أن يواصل المشي. يقول لا، اذهب أنت وحدك. اذهب وحدك جون بورك، اذهب وحدك. هو ينتظر هنا. بابا بورك ينتظر. ترون هذا يا أصدقاء؟ لم يعد يقوى. لقد نفد أنفاسه وظهره مكسور. ولماذا يركض جون بورك الآن؟ لا أعرف. ماذا يريد؟ إيه ده في الآخر يا جماعة؟ لازم تستنى. انزل كمان تحت يا كيفن. إيه ده؟ أنا ما عنديش أي فكرة. اللي هناك يا فيليكس الرابط ده طويل قوي. في حاجة حمراء. فين أنتوا شايفينها يا جدعان؟ أريد أن أقترب فورا لأجلكم. على الخلفية الخضراء يرى المرء شيئا أحمر فورا. مطفأة حريق. أرادوا جمعها وظننت أننا سنزور الأم، لكنها ربما لا تزال على قيد الحياة. لماذا مطفأة حريق؟ وخاصة هناك في منتصف الحقل، في نهاية الشارع، في نهاية الطريق الريفي. دي ليش الطفاية حريق سيعدت عادة ما تكون بالبيت مش في مرج؟ يا إلهي ما هذا الجنون. انظر، يركض عيدا لأبيه أم لجده؟ أبي ليس لدي فكرة. اكتبوا لي في التعليقات. أنا أقول إنهما أب وابنه. أقصدك ما هذا الجنون؟ طول كثير من الفيديوهات جون بورك ما هو مشني أب واحد في الصورة. انظر، إنه يقدم له الدعم ويمنحه الحب. إنه يركض ثم يتراجع. كانت المهمة هي إحضار مطفأة الحريق هذه، ولكن لماذا يحتاجون مطفأة حريق فليكسي؟ لأي غرض يحتاجونها؟ وليش عندكم فكرة ليش يحتاج جون بورك مطفأة حريق؟ لا تفصلها حتى يا رجل. اكتبوا في التعليقات. ما بيجد حريق، ما بيرد شيء على الإطلاق يا فليكسي. مش عندي أي فكرة، خاصة أنه لم يكن في المنزل بل كان يقف ببساطة في مرج.
ماذا لو دفنوا شيئا هناك؟ دفنوا شيئا كعلامة اختبار، لكنهم أزالوا العلامة. الآن لا يعرفون أين دفنوا شيئا لأن علامة النار اختفت. ألا يريدون أن نعرف نحن أو هم؟ لا يريدون لأحد أن يجدها. هم لا يعلمون أننا نراقبهم مجددا لأن لديهم طائرتنا المسيرة. لدينا طير درون جديدة، نهاية جديدة تماما. لا يعلمون ذلك، قد تكون أخف قليلا وترون ذلك. لحسن الحظ لم يكتشفوا طائرتنا بعد. أنا مرتاح رغم ذلك، وهذا ما يجب أن يبقى عليه اليوم، لهذا صعدت أعلى. قلت له البطارية ممتلئة ولن نمسك بها مجددا. الطائرة بدون طيار ستنطلق. هذه المرة لن نمسك يا رفاق، كنا متأكدين 100%. وأنتم تعلمون دي الدرون الصغيرة هادئة جدا، لا يسمعوننا، وأنا بعيد جدا حتى لا نمسك، لأنني أريد حقا أن أعرف ماذا يخططان له. بابا بورك على الأرجح. إذا بني يعرف حتما ما اللي بيخططون له بخاصة لإدعاء العائلة بأكملها الآن. عن منزلهم يعودون إليه ببطء الآن، وأنا متحمس جدا لأرى ماذا سيفعلون يا جماعة. يجب أن يكون له علاقة بهذا الثقب الناري. أنا متأكد تماما من ذلك، لا أصدق ذلك يا رجل. ما علاقة طفايات الحريق بهذا؟ جون بورك يزور والده، لا يوجد نار حتى هناك. بيذهب خصيصا ليحضر المطفأة، يعني الأب والأغراض يجبان المطفأة معا. هذه مهمة، لازم توريهم شيء بعدين. جون بورك جاء خصيصا، والآن تبعدونه. ماذا تفعلون؟ لماذا تقف؟ يا رجل لا، هو سيجلب شيئا آخر. هو بيجيب حاجة يا صاحبي. إيه اللي بيجيبه ده؟ هو بيجيب حاجة، أظن إنه بس كرسي. بلى نعم إنه كرسي. إنه كرسي خشبي. نعم. لا بابا لازم يقعد، او بابا ما عندي فكره يا جماعه، خليكم متابعين. شوفوا هو عنده يحتاج كرسية، ده يعني من الأفضل له أن يجلس بدلا من أن يقف. يا صاحبي جون بورك لطيف جدا مع ابوه. ايش عم يصير هون؟ صح؟ أو هل هو خائف من والده؟ قال ابي هات هذا هات ذاك، ما ساطير اقرا. الكتاب قرأه بجد عندما كنا. هذا الكتاب قرأه في البداية تماما. يا صاحبي اسمعني، لكن انظر، جون بورك يفعل كل ما يقوله بابا بورك. نعم، لأنه لطيف أو لأنه يشعر بالخوف ويظهرها، لكن هذا ليس كتابا. إنه يفعل هذا كتاب ضخم للغاية. على إسراف العائلة. صور عائلية. في شيء مكتوب، هناك صور يا جماعة. يا إلهي، هناك شيء مكتوب. أريد أن أعرف كيف. لازم أقرأ. بابا يمكن قراءتها الآن يا جماعة. انتظر قليلا. ماذا كتب هنا بالضبط؟ قليلا. الآن أصبح بالإمكان قراءة شيء ما بوضوح. دمار. نعم، أكمل. فلامينغ وفليكسي يا صاحبي، هذا نحن تماما. هذا نحن. وهناك شيء ما في رمز سري. انظر، هناك أسهم. هذا رمز تسلسلي. رمز فليكسي وتحتها مكتوب بابا بورك. صحيح، تحت خالص هناك. هذا هو أمر سري وفليكسي. بابا بورك مع الرمز السري وطفاية الحريق. أعتقد إنه هذه الأسهم لها علاقة بطفاية الحريق. ما كنت أعرف إنه طفاية الحريق مخصصة لنا. طفاية الحريق مهمة جدا، وكنت أظن أن بابا بورك لطيف أكثر من اللازم ويعاقب ابنه بورك، لكنكم ترون بابا بورك شرير بنفس القدر. وهم يتواصلون بلغة سرية عشان ما نفهمها. أنتم فاهمين ذلك؟ لا أعرف. لغة البورك هي أن بابا بورك يريد أن جون بورك ابنه يؤذينا ويدمرنا. نعم، هو أكبر قليلا، ربما لم يعد يستطيع فعل ذلك. يا رجل هذا، لماذا هما مليئان بالكراهية هكذا؟ أقول لك مرة أخرى، لا، إنه ليس لطيفا، بل جون بورك خائف من والده، لأن جون بورك هو القوة الدافعة، هو من يملك الفكرة. بابا بورك لا يزال أكثر جنونا بكثير وأكثر اختلالا. أعتقد ذلك. نعم، أكثر اختلالا بعد. إنه يقرأ الكتاب منذ ساعات ومكتوب فيه دمر. بابا بورك هو الشيطان نفس. بس هذا ممكن جدا يا صاحب. ماذا يفعلون؟ إنه يساعده على النهوض مجددا، لا يعيدوا على الوقوف. لا اتفقا الآن أمين ما جاء في هذا التلكتين. قال بابا بورك لجون بورك مرة أخرى: عليك الآن أن تأتي وتواجه قبل أن ندمر بعضنا البعض يا رفاق. وكانت مطفاة الحريق مساعدة. ولوحة تحكم جهاز سري ما نفهم. نعم، لا أعرف ما المكتوب هناك. مكتوب شيء ما. إذا لم تفهموا أعيدوا الفيديو للوراء أو أفوه واقرأوا ما في هذا الكتاب. اكتبوا في التعليقات إذا كانت لديكم فكرة. وضعوا إعجابا يا جماعة، أعجبوا بالفيديو. أطرق، هل تودعون أم يعود كما بدأ إلى هذه الأرجوحة؟ أقسم أنك ستدمرها، أقسم أنها ستدمرنا. إنه وعد، هذا ما يسمى وعدا. الوعد ليش لشيء يكسر، باش الوعد موجود لشيء يحفظ يا جماعة. يا صاحبي لو ننظر في بعمق، نعم سيكون هذه المرة سنجح وجها لوجه. هذه المرة ستنجح لتدمير كاميرون وفليكسين. هيا انطلق، ستنجح. إنه يحفزه ويدعمه. ما هذا الجنون يا رجل؟ هذا جنون مطلق. ما هذا الجنون؟ ماذا فعلنا بكم؟ لماذا ما زلتم تشاهدون هذا الفيديو؟ هذا جنوني جدا، لكنكم ستبقون معنا بالتأكيد، ستبقون معنا حتما. أريد أن أعرف الآن أيضا، لا تتركونا فنحن أقوياء بكم. ماذا ينوي جون بورك بطفاية الحريق هذه؟ انظر، يقول اذهب، يجلس ثانية ويأخذ طفايته ويفعل هكذا. يلا طيب انتبه، يلا هنلاحق جون بورك الآن. هل أنت متأكد؟ لأن بابا بورك سيبقى مكانه.
أريد أن نكون كلنا بالصورة أولا بهدوء تام إنه يتأرجح. لا يقدر أن يقوم وحده. ترون يمينا بابا بورك ويسارا جون بورك مع طفاية الحريق. نعم نعم نعم. نحن نعلم إلى أين يذهب جون بورك بطفاية الحريق. هذا مهم جدا. بكل فخر واعتزاز الأب يعطيه المهمة وجون بورك يصعد بها إلى الأعلى. أنت تعلم كم هو ثقيل طفاية الحريق هذه؟ هذا يعني أنك تعلم كم هو قوي جون بورك. يا فتى إنه ذاهب بالفعل، إنه ذاهب. هذا هو المدخل أو ربما المخرج. هذا يعني أنه يعلم إذا اتجه يمينا فيتجه نحونا، إذا اتجه يسارا فيبتعد. يا أصدقائي آخر مقطع صوتي أن يجب أن نأمل ألا يتجه يمينا. حسنا ليس يمينا، بلى أنه يتجه يمينا. ما تخبرني ماذا سيفعل بابا. دي فكرة جيدة. لأن الطريق دائما مستقيم ومباشر. إذا رأينا مرة أخرى فسنراه على الفور. أم أنه يقف؟ هل سيأتي معنا؟ هل يريد اللحاق بنا؟ لا. أليس كذلك؟ إلى الكتاب، إلى المهمة. هو ذهب للكتاب. دمر كاميرون وفليكسي. هل ستقرأ شيئا آخر هنا؟ هو يبعده. هو يخفيه يا صاح إخفاء حتى لا يجده أو يقرأه أي أحد آخر. أنا أطير إلى جون بورك لكنه يخفيه. ترونه مخبأ هنا بالأسفل. لقد أعاده لكم. هذا إلهي وجون بورك ما تشلتي في طريقه إلينا إنه يختبر مسانده. هل تعرف من أعلى الشجرة رأى أو سمع الطائرة بدون طيار الآن يستمر في الجري إنه يركض نحونا. يا جماعة درون دفور فليكسي تتحرك حالك. رجل فليكسي أوقف الطائرة. أنا خائف جدا، أنا سعيد جدا لأن هذه الطائرة ما زالت على قيد الحياة. انظروا إليها، لقد نجت حقا. ما أروع هذا. لكن يا كيمان لماذا اصطدمت بالشجرة مرة أخرى؟ تحطم. خلص يا فليكسي، لا يهم. رأيت ما يفعله جون كورك إنه يريدنا، لكني سعيد لأن كنا محظوظين جدا. جون كورك لم يتبعنا والطائرة المسيرة نجت. نحن محظوظون اليوم. اسمعوا يا شباب، بوز، اعملوا لايك مرة أخرى. هذا كله بعناه ولا بوز. عجبوا الأغنية حق بليبي أرسل لنا للتو فيديو وهو يطارد من قبل جون بورك. يا بليبي المسكين، يجب علينا أن نشاهد هذا الفيديو بالتأكيد. هل رأيتم مقطع الفيديو؟ لقد طارد جون بورك بليبي للتو، وبليبي تمكن في اللحظة الأخيرة من الوصول إلى ملعب. لا تغادروا الآن بأي حال. اتركوا إعجابا الآن. علينا إنقاذ بليبي معكم. يجب أن نطلق الطائرة بدون طيار الآن فورا ونطير إلى بليبي. جون بورك الشرير يطارده. الآن حنطلق معكم الطائرة بدون طيار في 3 2 1. نحن الآن في طريقنا إلى الملعب. هناك بليبي وهو مطارد من قبل جون بورك الشرير. نأمل أن نصل في الوقت المناسب. ها هو جون بورك على الدراجة. ترون ذلك يا أصدقاء؟ جون بورك بمعطفه الأسود الطويل وقناع الخنزير. وهل تعرف إلى أين يتجه الآن بالدراجة؟ هو ذاهب إلى ساحة اللعب. يريد الذهاب إلى بليبي ويريد أن يفعل شيئا معه. يجب علينا بكل تأكيد أن نكون أسرع في الملعب من جون بورك. لدينا طائرة بدون طيار بها يمكننا التحليق في الجو بسهولة، أي نأخذ طريقا مختصرا. سنصل إلى الملعب أسرع بضعفين من جون بورك. يجب أن نسرع. سنذهب معكم الآن مباشرا بأسرع طريق إلى الملعب، وحينئذ يجب أن نصل قبل بليبي. نأمل أن ننجح في ذلك، لأن لو جون بورك موجود فلن تكون لدينا أي فرصة. ترونه هنا الملعب يا أصدقاء. ترون عليه مرمى كرة قدم. ضعوا إعجابا الآن جميعا لكي نتمكن من إنقاذ بليبي. حسنا، والآن علينا فقط أن نأمل أن نكون هنا في هذا الملعب قبل جون بورك. ويجب علينا أيضا أن نثبت أن جون بورك محق تماما هنا. لكنني لا أرى أي شخص حتى الآن. هل ترى أحدا؟ بليبي ليس هنا. جميعا بليبي موجود في ساحة اللعب. انظروا، يا تشي يتحرك خلف الشجرة. في أحد هنا، أليس كذلك؟ يا شخص ما إنه بليبي. هذا هو بليبي لله. لقد وجدنا بليبي أخيرا. هذا بليبي وهو سعيد كالعادة، لكنه ينظر إلى نفسه. أجل، بالتأكيد هو يعلم تماما أن جون بورك يلاحقه. حتمشتموه للتو. بليبي تفقد إن كان جون بورك هنا، لكن أسرع بكثير بدرون. لكن ما زلت أشعر بشعور غريب أن جون بورك سيكون هنا قريبا. وانظروا إليه، بليبي يحاول أن يختبئ. بالطبع هو يحرص على أن يجد المخبأ المثالي في الملعب، ولديه مجرفة يرفعها طوال الوقت، لكنه على الأرجح يريد الصعود إلى السقالة. نعم، لكنه لن ينجح، أليس؟ يدور حوله ويرى إن كان يصعد. لكننا أدرى هنا. ألا تعلم أن هذا ليس مخبأ جيدا؟ فكل شيء مكشوف. وجون بورك مع السائق، مما يعني أنه يجب أن يكون معه كل دقيقة. لأن جون بورك قوي جدا جدا، سيصل فورا مع أنه صعد. هل هذا مخبأ جيد؟ أفضل من لا مخبأ. من فوق لديه على الأقل فرصة صغيرة ضد جون بورك. لكن إذا كان جون بورك في الملعب سيتعرف على بليبي فورا هناك. أنت محق وبليبي يعرف، وأظنه سينزلق الآن. بالتأكيد هذا المخبأ ليس جيدا. رجاء جد لنفسك مخبأ أفضل يا بليبي. حسنا، بليبي انزلق للأسفل الآن، لكن جون بورك لا يزال يطارده. إنه يلاحق بليبي. يمكنكم رؤيته مباشرة. بليبي، يمكنك فعلها. أنت أسرع بكثير من جون بورك. جون بورك يلحق ويحاول أن يمسك بليبي. لا، لقد أمسك به والآن يرميه
ببساطة على الأرض. والآن يتصل بنا جون بورك أيضا. يمكنكم رؤيته. جون بورك يتصل بنا الآن، الذي خطف بليبي. يجب علينا الإقلاع الآن فورا. أنا متشوق جدا لأعرف ماذا قال جون بورك. أنا جون بورك، وقد تمكنت من الإمساك ببليبي. لقد قمت بالقبض عليه وإخفائه في ساحة اللعب بين الزلاقات والرمال والأجهزة الملونة، في مكان يبدو فيه كل شيء آمنا تماما. في ذلك المكان تحديدا هو موجود الآن، ساكنا منتظرا. لقد أمسكت ببليبي بهدوء شديد وبخطة محكمة، والآن هو مختبئ في الملعب في مكان يجب أن يضحك فيه المرء، بين الزلاقات الملونة والأراجيح وصناديق الرمل. هناك حيث لا يتوقع أحد الخطر، لكن لا تخدعوا أنفسكم، لقد فكرت في كل زاوية. إذا أردتم إنقاذه فعليكم أن تعملوا. أرسلوا طائرتكم المسيرة إلى الملعب، حلقوا منخفضا، انظروا بدقة تحت المنصات، خلف هياكل التسلق، في الزوايا المظلمة التي يسهل إغفالها. لقد وضعته في مكان يمكنكم أن تجدوه فيه، لكن فقط إن كنتم أذكياء بما يكفي. أسرعوا، وإلا ستعرفون ما يحدث عندما يستهين أحد بجون بورك. جون بورك أغلق الخط. هل سمعتم ماذا قال؟ يريدنا أن نطير إلى الملعب الآن، لأنه خبأ بليبي في مكان ما من هناك. وعلينا الآن معكم أن نبحث عن بليبي في هذا الملعب ونجده. انظر، الوقت يداهمنا، علينا أن نسرع. دعونا نطير فورا بالدرون إلى الملعب. جون بورك أخفى بليبي هنا في هذا الملعب، لقد سمعتموه على الهاتف، ويريدنا أن نبحث عن بليبي ونجده، ولهذا نحتاجكم يا أصدقاء. وترون جون بورك هنا بالأسفل. ها هو جون بورك، لقد كان ينتظرنا. جون بورك رجل مريض حقا. أما ترون بليبي لم يعد موجودا، لم يتبقى سوى جون بورك. وسمعتم جون بورك على الهاتف، لقد أخفى بليبي، وعلينا الآن أن نجده ونحرره معكم. هو في مكان ما في هذا الملعب بالضبط، هناك حيث جون بورك موجود أيضا. وترون ماذا يفعل جون بورك. جون بورك يلعب معنا، إنه يخدعنا. لا ندري بتاتا أين نطير، فقط جون بورك يعرف ذلك. سأقترب أكثر يا أصدقاء. ترون جون بورك هنا بالأسفل. تلاحظ أنه يتحرك ببطء شديد، وكل ذلك عن قصد. نرى الآن ما يخطط له جون بورك ونتبعه خطوة بخطوة. يواصل المشي، يمشي إلى مكان ما، ربما إلى مخبأ بليبي. ألقوا نظرة عليه كيف يمشي، وكأنه سعيد لأنه قام بإخفاء بليبي. طبعا لقد فاز باللعبة حتى الآن. انظر، هناك أرجوحة حمراء، يركض نحو الأرجوحة الحمراء. هل هذا هو مخبأ بليبي؟ ربما. نعم، هو يقول هذا يعني أننا سنبحث الآن معكم عن هذه الأرجوحة الحمراء، لكنني لم أجد بليبي حتى هذه اللحظة. إذا انتبهتم لشيء فلا تترددوا في وضع إعجاب، يجب أن ننقذ بليبي. انظروا إلى هذا، جون بورك يجلس على الأرجوحة ويتأرجح الآن. هذا لا يفيدنا بشيء على الإطلاق. كيف سنجد بليبي هكذا؟ ربما جون بورك بيتلاعب بنا، وده مجرد تمويه. أعتقد أنه يخدعنا، سيجلس على الأرجوحة ويلعب ولا يفعل شيئا آخر. أو ربما قام بدفن بليبي تحت الأرجوحة. لا، هل يعقل أن تصدق هذا؟ انظر جيدا، كل شيء يبدو طبيعيا للغاية. إنه يتأرجح بكل هدوء ويستمر فيما يفعله، وجون بورك سعيد جدا. إنه يهتف بفرحة عارمة، وهو يعلم تماما أننا فوقه هنا بالطائرة المسيرة. لقد اتصل بنا هو بنفسه. انظروا إليه، إنه يركض بفرح حول الصقالة، إنه يؤدي رقصة الفرح، إنه يفعل ما يحلو له. وليس هناك بليبي، لا، ليس في أي مكان. هو دائما يكون فقط عند ذي الأرجوحة. ضعوا إعجابا على هذا الفيديو الآن واشتركوا في قناتنا. فقط بمساعدتك يمكننا إنقاذ بليبي لليوم. لأنني يجب أن أكون صريحا، بدأت أشعر بالخوف. أنا خائف حقا يا بليبي، ابقوا أعينكم مفتوحة. نحن نعلم بالتأكيد أن جون بورك، انتبهوا. انظروا يا رفاق، إنه ينظر مباشرة إلى طائرتنا المسيرة. إنه يرانا والآن يشير إلينا بإصبعه. هل يشير أخيرا إلى مكان بليبي؟ هو يعلم تماما أننا هنا ونبحث عن بليبي، وهو يلعب معنا طوال الوقت منذ البداية. سنستمر. نحن نستسلم. وصل بليبي معكم اليوم. اليوم الخبر الجيد عد في فن. الخبر الجيد هو أن جون بورك يتحرك مجددا، وسنتبعه بالطبع. هو يقف تماما تحت طائرتنا المسيرة، لكنه لا يفعل شيئا. يمشي، يتوقف، ثم يواصل المشي. هذا استغفال صريح. إنه يركض إلى طاولة تنس الطاولة. ربما بليبي تحت طاولة تنس الطاولة. نتبعه لنرى إن كان جون بورك محقا. لا، جون بورك يستمر في المشي ببساطة. هل تعتقد أنه يريد منا أن نتبعه؟ نعم بالطبع، هذا ما قاله على الهاتف. تعالوا إلى هنا، تعالوا إلى هنا. نحن الآن نتبع جون بورك في هذا الملعب. ماذا يخطط له؟ أنا متشوق لمعرفة ذلك. وكما ترون الملعب ضخم جدا. أولا تلك المنشأة، ثم العشب، ثم طاولة تنس الطاولة والمزيد. لكن هل تلاحظون شيئا؟ لا يوجد أي شخص آخر في هذا الملعب. هل ستذهب إلى الملعب إذا كان جون بورك هناك؟ ماذا يفعل جون بورك الآن؟ إنه يضع شيئا ما على هذا الحجر.
هل هذا ربما تلميح لنا بأن بليبي مختبئ هنا بالقرب؟ سأطير بالضبط إلى حيث وضع جون بورك شيئا ما. يا جماعة، ماذا فعل جون بورك ببليبي؟ إنه يلعب على هذه الصقالة الغريبة. نعم، لكن لا يوجد بليبي هناك. هذا ليس مخبأ جيدا له على الإطلاق. ماذا يخطط جون بورك؟ والأهم من ذلك، أين أخفى جون بورك بليبي؟ بليبي الخاص بنا. كان بليبي آخر من شوهد في الملعب. قال جون بورك: لقد أخفيته، وبالتحديد في الملعب، وهو يلعب على كل هيكل. ترون جون بورك يتجه الآن نحو الزلاقة. هذا شيء جيد. ربما بليبي داخل المنزل الصغير. لقد رأيتموه في بداية الفيديو. هناك حاول بليبي أيضا الاختباء على الزلاقة. يلا نحتاج مساعدتكم الآن. كلكم سووا لايك مرة ثانية وسنجد بليبي. شوفوا، هو يتزحلق. جون بورك يتزحلق فقط. بالضبط، بليبي انزلق أمامه أيضا، لكن أعتقد أن جون بورك يخدعنا طوال الوقت، وبليبي ليس هنا على الإطلاق. نعم، وهو الآن يواصل السير ويعود للاتجاه الآخر. انظروا إلى ذلك. الآن يذهب إلى السجالة التي تليها. يتظاهر وكأن بليبي يختبئ هنا أو هناك. ربما يكون بليبي موجودا هناك أخيرا الآن. مرة عند الكاروسيل، ثم عند الزحليقة، والآن عند لعبة التسلق. أين بليبي؟ لا يمكننا الانتظار أكثر. إلى متى سنظل ننتظر بليبي الخاص بنا؟ وانظروا بأنفسكم. جون بورك يفعل ما يحلو له حقا. يصعد لفترة وجيزة جدا ثم ينزل مباشرة مرة أخرى، لكن بليبي غير موجود هنا. أنتم ترون بأنفسكم. كنا سنكتشف بليبي فورا لو كان هنا. كل شخص يتعرف على بليبي فورا، والآن يبدو وكأنه يختبئ بين الشجيرات. سنختبئ الآن نحن أيضا بطائرتنا المسيرة. ربما يعلم حينها أننا ذهبنا، ثم يذهب إلى بليبي. انظر ماذا وضع جون بورك هنا. هذا ما وضعه جون بورك هنا سابقا. هل فعل شيئا ببليبي بهذا؟ لا أعتقد يا أصدقاء. هل ترون ذلك؟ أنا شفته كمان، كان شكله غريب جدا. جون بورك راح. وين راح؟ إلى أين ذهب؟ ها هو ذا. يا إلهي، لكنه يخرج من الملعب. هذا يعني إذن أن بليبي لم يكن موجودا في الملعب على الإطلاق. ألا تقل لي الآن أن كل هذا كان بلا فائدة؟ لم يكن كل هذا بلا فائدة. أنتم هنا بمساعدتكم يمكننا إنقاذ بليبي، لكن جون بورك خدعنا حقا. لقد قال إن بليبي في الملعب، والآن يغادر جون بورك الملعب. أنتم ترون ذلك وهو سعيد مرة أخرى. يا جماعة، إنه سعيد لأنه استغفلنا. يمكنكم رؤية ذلك. جون بورك ينظر دائما للأعلى ليرى إن كانت طائرتنا المسيرة موجودة. لقد أصبح يراقبنا الآن مرة أخرى. بالطبع يريد أن يعرف ما إذا كنا سنطرد من الملعب. أيضا يشير إلينا بحركة جون بورك موب الكلاسيكية. بالطبع، وهذا طوال الوقت. انظروا إلى ما يفعله. هو يؤشر علينا وربما يريدنا أن نرحل. ليه؟ هل نذهب أم نستمر في مطاردته؟ هل نبحث عن بليبي مجددا لوحدنا بدون جون بورك في الملعب؟ لكن عليه يجب أن نعود للملعب، لأن بليبي كان في الواقع في الملعب وهو يغادر الآن. سنتبع جون بورك الآن. ربما يكيد في مكان ما بليبي، ربما يكون قد أخفاه بجانب الملعب، لكن للأسف لا نعرف. أو يذهب جون بورك إلى منزله، وحينها سنعرف أين يعيش جون بورك ونحرر بليبي. لكن الآن أصبح الأمر واضحا. لقد غادر الملعب بأكمله على أي حال، وهو يركض. لم يعد يمشي، يركض. لقد كان يركض طوال الوقت، فجأة يركض. ماذا يخطط جون بورك؟ هل يريد الذهاب لبليبي الآن؟ إذن علينا أن نتبعه بالطائرة طبعا. يتوقف وكأنه سيستمر باللعب معنا. لقد كان يركض للتو، والآن يتوقف فجأة. ماذا يريد منا؟ ينظر إلينا مجددا، ينظر إلينا ويتساءل لماذا نواصل مطاردته. أعتقد أن الأمر أصبح كذلك حقا. جون بورك يخدعنا، من الممكن حقا أنه يخدعنا. لكن عندنا مشكلة كبيرة جدا، لا نعرف الآن أين بليبي موجود. فأعرف أيضا شو اللي بخطط له جون بورك معنا الآن. لذلك دعوا إعجابي الآن جميعا لهذا. بليبي فقط بإعجابك واشتراكك يمكننا الآن إنقاذ بليبي. وأنتم تعلمون جون بورك شرير للغاية. شاهدوا هذا، بليبي يتصل بنا. ربما تمكن بليبي من تحرير نفسه. يجب أن تجيبوا حتما. أريد حقا أن أعرف ما سيقوله بليبي. مرحبا، أنا بليبي. اسمعوني جيدا، لقد حررت نفسي. جون بورك احتجزني في الملعب، لكنني وجدت فرصة لأهرب. لم أعد محتجزا الآن، لكنني ما زلت هنا، وما زال الأمر خطيرا. الملعب يبدو مبهجا من الخارج، لكن صدقوني هناك الكثير من الزوايا المظلمة. أنا أختبئ بين معدات اللعب قريبا جدا من الزلاقات وتحت منصات التسلق. أحاول أن أبقى هادئا تماما وألا أصدر أي صوت. من فضلكم حلقوا الآن بطائرتكم المسيرة نحو الملعب. من الأعلى ستحصلون على أفضل رؤية. إذا حلقتم ببطء فوق الأراجيح والزلاقات وصندوق الرمل فربما تتمكنون من اكتشافي. انتبهوا لأي حركة، لشخص يلوح بيده. هذا أنا. لا أعلم إن كان جون بورك لا يزال هنا، لذا يجب أن تكونوا حذرين. لكن من فضلكم تعالوا بسرعة. انطلقوا طائرين إلى الملعب.
أنا هنا وسأنتظركم. لقد أغلق الخط. هل سمعتم ماذا قال؟ علينا أن نطير إلى ملعبه. لقد نجح حقا. استطاع أن يحرر نفسه من جون بورك، وطائرتنا المسيرة لا تزال في الجو. دعونا لا نضيع الوقت. بفضل مساعدتكم تمكنا من إنقاذ بليبي. سننقذ بليبي الآن. هيا إلى الملعب. بليبي تمنى أن نطير إليه، وها هو بليبي تماما كما هو دائما في الملعب. والأفضل من ذلك أنه وحيد تمكن من ترك جون بورك خلفه. انظروا بلين يفعله هناك، إنه يضغط على زر ما، زر أحمر. الأزرار الحمراء عادة ما تكون خطيرة، لا ينبغي لأحد أن يضغط على هذا الزر أبدا. أنتم ترون ذلك ماذا يفعل على هذه اللعبة الدوارة، لكن لا يحدث شيء، أليس كذلك؟ الأهم هو أن بليبي تمكن من تحرير نفسه. بليبي تمكن من الهروب من جون بورك، ووجدنا بليبي مرة أخرى. هذا مهم بفضل مساعدتكم، لأنكم قدمتم الكثير من الإعجابات، لكن لا يمكنه أن يبقى في الملعب طوال الوقت الآن. ربما هذا هو الزر الأحمر لجون بورك وقد دمره للتو. السؤال هو أين جون بورك؟ يا ليته اختفى للأبد. لقد رأيتم بأنفسكم. جون بورك هرب للتو، لعله يريد بيته. هو الآن يواصل اللعب في الملعب، لكنه ضغط على هذا الزر الأحمر. والأفضل من ذلك نحن مع بليبي وأنتم أيضا هنا. هذا يعني أن بليبي لم يعد يصيبه أي مكروه. بفضل إعجاباتكم وجدنا بليبي مرة أخرى، وأنتم ترون بليبي الخاص بنا يستمتع كعادته. إنه يستمتع، إنه يقضي وقتا ممتعا. بالطبع لم يعد يشعر بالخوف بعد الآن. لماذا؟ لأن جون بورك قد اختفى. إنه حقا صحيح. هذا جون بورك، لا أصدق ذلك. لقد أمسكت به للتو وهو لا يهرب حتى. اليوم لم يعد بليبي خائفا. بليبي وجون بورك كأنهما فريق واحد، إنهما يتحدثان معا. لقد تبادلا للتو بعض الأحاديث. للأسف لا يمكننا سماع شيء، لكنهما يتحدثان معا. يمكنكم رؤية ذلك. هو الآن بليبي ذهب في اتجاه وجون بورك في اتجاه آخر. من يجب أن نلاحق؟ يجب أن نلاحق بليبي. لهذا بدأنا الفيديو. انتظر لحظة. هل تريد أن تخبرني الآن أن بليبي وجون بورك فريق واحد؟ نعم، ولكن لماذا؟ بليبي كان خائفا جدا من جون بورك في البداية، والآن فجأة لم يعد كذلك. ربما فعل جون بورك شيئا لبليبي في أسره، غسل دماغه. وانظر ماذا يفعل بليبي الآن. إنه سعيد، لم يعد خائفا. هو فرحان، يتزحلق، يهتف. نحن نواصل متابعة بليبي. أتقل لي من فضلك أن بليبي سويسيا الآن أيضا. يا جماعة، اللي تعلموا ماذا حدث لبليبي لا أعرف. حتى الآن كل شيء بخير. بليبي مثل الكبار، يستمتع، يرقص ويجلب الفرح، لكنه ببطء يصبح أكثر جنونا. أراد أن يركض صعودا على الزلاقة. هذا صحيح، هذا لا يناسب بليبي. في العادة يتزحلق المرء على زلاقة. هناك ها هو ذا. نحن نلاحق بليبي الآن. علينا أن نعرف ما الذي جرى له. انظروا إليه، هو يبحث عن شيء على طاولة البينج بونج. هذا لم يعد طبيعيا، صح؟ هو يريد أن تنكسر طاولة البينج بونج. هذا حتما بسبب جون بورك. هذا يعني بليبي مجنون حقا وشرير. جون بورك عاد. الزر الأحمر مضغوط. وانظروا ماذا حدث لبليبي. إنه يقوم الآن بلفات في الهواء. لماذا يا ترى؟ هذا لم يعد يبدو ممتعا، أليس كذلك؟ ما انت عارف، هو عارف شيء واحد نفتي أن تشوفوا الفيديو حتى النهاية وتبقوا معنا استاذ بنكتشف ماسد البليبي. يا إلهي، ما الذي يجري؟ إنه يحاول كسر العارضة. من الطبيعي أنه أصبح أقوى. أوه لا، لقد اكتشفنا. هذا جيد، هذا لا بأس به. صحيح؟ إنه يلوح لنا. نعم، إنه يلوح لنا. مرحبا بليبي، مرحبا، هل أنت بخير؟ انتظر لحظة، أظن أنه ليس في مزاج جيد. أعتقد أنه غاضب جدا منا. لماذا يهرب منا الآن؟ نحن الطيبون. انظر إلى هذا. ارفع هذا الزر. ماذا يريد به؟ ليس لدي فكرة. لا لا لا، انتبه. بليبي مجنون. قد رمى هذا الزر على الطائرة بدون طيار. كان قريبا جدا. بليبي يريد تدميرنا. من هذا يعني أن جون بورك جعل بليبي شريرا. لكل هذا يأتي من جون بورك. إذا كانت هذه فكرة جون بورك، عليكم أن تضعوا إعجابات لفلايتر واشتركوا في قناتنا. أنتم فقط من تستطيعون الآن إصلاح ما فعله بليبي. بليبي خلع حمالات بن طالب وهو يلكم الهواء. ها هو يلتقط الزر مجددا ليرميه علينا. رمى، وهذه المرة أيضا كاد أن يصيبنا. يريد بشدة تدمير طائرتنا المسيرة. هذا يعني أن بليبي شرير حقا. جون بورك وبليبي فريق واحد. لكنه رمى مرة أخرى. أقول لك شيئا، هذه كلها فكرة جون بورك. ماذا علينا أن نفعل؟ كيف نجعل بليبي يشعر بتحسن؟ فقط بإعجاباتكم يمكننا تحقيق ذلك. كيف يمكننا مساعدته؟ يريد بشدة أن يصيب الدرون. هل ترى ذلك؟ هأطير أقرب. يجب أن نحاول التحدث مع بليبي. انظر، لا تقتربوا كثير. معه شيء في يده. انظروا إليه، معه غطاء أحمر في يده، وبهذا يريد أن يرمي الطائرة المسيرة مجددا. هذه المرة الرابعة. بليبي، إنه نحن فقط. نحن أناس طيبون، نحن أصدقائك. لماذا تتصرف هكذا يا بليبي؟ هو يعلم جيدا أننا دائما نحلق بالطائرة المسيرة. الجميع يعلم هذا الأمر. سأجرب الآن. سنطير الآن قرب بليبي ونتكلم معه. ها هو قادم. انتبه. إلا ركل طائرتنا ودمرها. ماذا عن الزجاج؟ ترون يا أصدقاء، ركل طائرتنا بقدمه. هل ما زالت الدرون تطير؟ هل هي محطمة؟ بليبي يرفع طائرتنا. ترون ذلك. ماذا يفعل بليبي هنا الآن؟ لم تعد لدينا طائرة مسيرة. هل تسمع ذلك؟ هناك شخص ما في منزلنا.